صار لي يومين رحاتي توجعني. سلامتك. يومين، لا، 3 ايام. رحاتي توجعني وصل علي، والعلاج اللي اخذه ينوم. خوش، هسه من صارت اليوم كلش متحسنه، وشالوا خيط من الخياطات ها وتحسنت. جابوا الكهرباء، صارت 3 ايام ماكو كهرباء. يوميا العلاج اخذه، انام، اقعد قطعه مال مي واقفز وانام. اليوم كهرباء، زين. هاي لين اليوم، شوف، قلت لك من ابشر على اليوم، ترى هم يحبون هاين والله، بس انت نفسيه. انت النفسية، كافي، يلا تحكي بال live. بال live؟ اي، هاي اختش؟ لا، بنتي. بس هي صدق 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 يعني. ضعفانة. ترى اكو هواي يعني عوائل مرات. اي، راح. الله يسلمك، الله يحفظك.